اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه كلنا مسؤول أمام الله عن حياتنا وحياة من حولنا وحياة العالم كله لو أدينا واجبنا حق التأدية فنكون من الناجحين المصلحين والا فلا حول ولا قوه الا بالله نحن لا شك خليفه الله في الارض نطلب ان نقوم بما علينا من الواجبات تجاه الخلافه في كل مجالات الحياه فرض عين وفرض كفايه وإلا فالعالم مليء بالفتن بدون الإسلام لا يأتي هذا العالم من خير إسلام تونان تي داي ما كم كبلوه